مثل ما تعرفون، اليوم عيد الام، وتعب الام ابد ما يتعوض، ولازم بهذا اليوم نجازي امهاتنا ولو شيء بسيط ونفرحهم. الله يحفظ امهاتنا والله يرحم كل ام ميته. يلا تعالوا وياي، خل نروح نحضر مفاجاة للوالده. توجهت الشارع السناتر حتى اخذ هديه، وافتريت مولات ومحلات، وبصراحة حرت شاف، ووصلت المحل جوري، اخذت هدايا بسيطة وتوجهت المحل ثاني، وراح ناخذ لها شيء حتى تلبسه وتفرح به. بعدها توجهت المحلات الكيك، والنتيجة طلعت بسيطة وكلش حلوه. اعطوني رايكم بيها. والحمد لله قدرت افرح الحجية ولو شيء بسيط. كان اجمل احتفال، وتستاهل الوالدة مي العيون. واكيد بعد هذا الاحتفال الجميل اخذت الوالدة والاهل المطعم كلش طيب سحور، مطعم المعلم اللبناني. راح انزل صاروخ مشكل يكفي اربع اشخاص، وضروري لازم اخلي الوالدة تجرب الكعكه، فشي طيب وصحي. جهز الصاروخ، ومثل ما تشوفون شكله كلش يشهي. سعره ب 20,000 ويا ثلاثة كولا. بمناسبة عيد الام سوينا لكم وياه ب 18، عرض خاص للمتابعين. الوالدة كلش حبت اكلهم. اذا حبيتوا تزورون هذا المطعم، عنوانهم كربلاء، حي الحسين، مقابل القاعة المغلقه، او داخل فرع مطعم جمعه. ان شاء الله عجبكم المقطع. تحياتي.